السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة RSN DZ. ما تنساوش دعمونا ب like وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم جديد. خوتي قبل ما نبداو ما تنساوش تصليوا على النبي الحبيب. وفي الفيديو تاع اليوم كشف المدير العام للحريات العامة والشؤون القانونية للنهار تيفي بوزارة الداخلية مهدي عميروش أنه سيتم اتخاذ تدابير إدارية صارمة للحد من ظاهرة السمسارة في أسعار السيارات الجديدة. وخلال نزوله ضيفا على التلفزيون الجزائري قال عميروش إن وزارة الداخلية ستتخذ عدة إجراءات من بينها المصادقة على المعاملات التجارية بإشراك وزراء القطاعات المعنية للحد من ظاهرة المضاربة. وأضاف المسؤول ذاته المواطن ضحية للمضاربة وعليه عدم الانسياق والتريث إلى غاية تدعيم السوق بسيارات جديدة خلال هذه السنة. يعني خوتي نفهموا باللي راهي الدولة تحركت، وبربي ان شاء الله راح ننساو هذه السمساره تاع الطوموبيلات جدد. كيما كنا نهضروا على واحد يروح يشري طوموبيل ويعاود يبيعها ومنا ومن هيه، واش حكينا كل في الفيديوهات السابقة. خاوتي دركا الدولة راح دير تدابير ودخلتها لهم في حكاية المضاربة، وعلى بالكم المضاربة قدا عليها حبس، راهي عليها 7 سنين حبس. حنا ماذا بينا يتحاسبوا هذوما السماسريه اللي راهم يفسدوا في السوق واللي راهم ما يحوسوش السيارات تهبط، ونطلبوا من الدولة الجزائرية تعاقب هذا المضاربين، تعاقبهم خاوتي. رانا شبعنا منهم، شبعنا. راهم راح يحوسوا يتحكموا في كلش، يتحكموا في السكر، في الملح، ما على باليش انايا، في الخضرة، في البصله، في الاخر يزيدو يدخلوا السوق تاع الطاكسيات، يزيدوا طوموبيلات جدد. حنا نحوسو نبدلو ال système القديم خاوتي. ماشي كانوا الناس زعما تقعد تتحكم في السوق، هذاك اللي قال دخلت الطوموبيل هاو يتحكم فيها فلان ولا فلان، هما يخرجوا طوموبيل منها. دوكا ولا الشعب البسيط يهلك في الشعب البسيط، يا ودينا على بليس. مش كفاهمش السوق تاع الخردة هذا اللي راه ولا الطوموبيل 2011 2012 دير 200 مليون. دوك ولاو ثاني كا طوموبيل جديدة دخلتها لازم حتى هو يروح يخرجها ويدي بيها. الطمع هذا جشع ماشي طمع. بصح الدولة والله ما يطالقتهم وما تتمسخر، اقسم بالله غير المحاسبة كاينة، واللي يتحرك غادي نحيولو اللحم. وانا والله غير مع الدولة الجزائرية، وتحية عمي تبون، وتحية الجيش الوطني الشعبي، وتحية الجزائر. خوتي المنظمة راهي تطلب من الشعب يرحم والديكم ما تشريوش من عندهم وما تسوموهمش هذو السماسرية حتى تدخل السيارة ويتشبع السوق. يسمى راهي الدولة راهي موعدتنا باللي في نوفمبر تخرج أول سيارة جزائرية لعلامة فيات. خوتي يسمى لاش تا ما على باليش انايا، هما في الشهور هذوما راح يدخلوا علامات صينية من بينها الجاك ايمين اوتورا ودا الاعتماد النهائي. يعني حتى حنا خاوتي نحاولوا نوعيو الناس ونحاولوا نتوعاو حنايا، ما نروحوش خاوتي نسومو الطوموبيل الجديدة اللي كاينه disponible في la maison، ما نسوموهاش بالسومه الغالية، parce que هكا حنا نرجعو كيما كانوا الطوموبيلات من قبل. يا خاوتي لازم توعاو، لازم نوعيو الناس، والله غير لازم توعاو ونوعيو الناس. ما نسوموش الطوموبيل وما نشريوهاش، نروحو نشريوها من la maison. اللي باغي يكوموندي يروح يكومونديها من la maison. À part ça ما نروحش انا السوق طوموبيل دير 313 نشريها ب 380، علاه يعني هذا وهبال. المهم خاوتي لهنا نكونوا لحقنا لاخر العدد. ما تنساوش دعمونا ب like وكثرونا من ال partage خاوتي، partage maximum، partage maximum. والله يا سيجي هذا ما نطلقوه. وخليونا commentaire وسلام.